عيناك غابتا نخيل ساعة السحر، أو شرفتان راح ينأى عنهما القمر. عيناك حين تبسمان تورق الكروب، وترقص الأضواء كالأقمار في نهر يرجه المجذاف وهنا ساعة السحر، كأنما تنبض في غوريهما النجوم، وتغرقان في ضباب من أسى شفيف، كالبحر سرح اليدين فوقه المساء، دفء الشتاء فيه وارتعاشة الخريف، والموت والميلاد والظلام والضياء، فتستفيق ملء روحي رعشة البكاء، ونشوة وحشية تعانق السماء، كنشوة الطفل إذا خاف من القمر، كأن أقواس السحاب تشرب الغيوم، وقطرة فقطرة تذوب في المطر، وكركر الأطفال في عرائش الكروب، ودغدغت صمت العصافير على الشجر. أنشودة المطر، مطر مطر. تثاءب المساء والغيوم ما تزال تسح ما تسح من دموعها الثقال، كأن طفلا بات يهدي قبل أن ينام بأن أمه التي أفاق منذ عام فلم يجدها، ثم حين لج في السؤال قالوا له: بعد غد تعود، لا بد أن تعود. وإن تهامس الرفاق أنها هناك في جانب التل تنام نومة اللحود، تسف من ترابها وتشرب المطر، كأن صيادا حزينا يجمع الشباك وينثر الغناء حين يأفل القمر.